اللي عم تكرم أبوها، اللي عم بتطول باله على أبوها الختيار، اللي عم بيطول باله على والدته الكبيرة بالعمر، أنت ترسم مستقبلك. مش المستقبل مجهول. أنت لما عم تكرم أبوك تقول له تكرم عينك حجة، بكرة حتسمعها تكرم عينك حج بدينتك. واللي بيقول له لأمه أنت ما خصيك، حيسمعها بدينته وحيشعر نفس الجرح اللي جرح بقلب أمه لما قال له مدخلك.